بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله فالق الحب والنوى، مخرج الحي من الميت ومخرج الميت من الحي، والصلاة والسلام على رسول الهدى وعلى من اتبعهم بالإحسان من أهل التقى. أما بعد، أيها الإخوة في الدين، ويا أيها المستمعون، إننا نتحدث كثيرا عن حاجة المسلمين إلى رفع مستوى الحياة وتوفير المال والاكتساسات العلمية المادية، ولا نتحدث إلا قليلا عن حاجة المسلمين إلى صدق الإيمان بالله تعالى وتمتين الصلة به وامتثال أمره ونهيه وتحري رضوانه. كم رأينا المال في أيدي المسلمين فضلا عن غيرهم، مفسدة لهم ومهلكة لدينهم وخلقهم. كم رأينا الفكر والعلم مطيعين للأغراض التافهة ووسيلة للمنافع الحقيرة. كم رأينا من يسمون العلماء يزعون في خدمة أعداء الإسلام ويحاربون أولياءه ويشترون بآيات الله ثمنا قليلا ويتهافتون على المناصب والجاه الحقير تهافت الفراش على النار. وأسفا لقد تغيرت مقاييس المسلمين اليوم، ويرون أن نشر نجاح الإسلام وانتصار المسلمين هي الوسائل المادية. وكان سر انتصار المسلمين الأوائل إيمانهم الصادق الخالص وامتثال أوامر الله تعالى برضا القلب ورغبتهم العميقة في التفاني في سبيل الله. يحتاج الإسلام في القرن الأول إلى الدعاة، فكان المسلمون أول خير دعاة وأجرع دعاة وأصبر دعاة، بلغوا رسالة الله تعالى بأقوالهم وأفعالهم وأخلاقهم، وأدوا الأمانة ببذل أموالهم وأرواحهم، وشقوا لها الطريق في أصعب الظروف وأحوج الأوقات، صبروا على الأذى المرير والبلاء الشديد، فقد تكالبت عليهم أعداؤهم. يا سادتي، هذا حال أولئك المسلمين الأولين الذين آمنوا بالله ورسوله واليوم الآخر وانقادوا انقيادا طبيعيا. وإنما أصل الثابت الحي في الأرض نمت الشجرة فازدهرت وامتدت الفروع إلى السماء، وعندما رسخ الأساس المتين أمكن أن يقوم عليه بناء الشام. ولو لم يكن هذا الأصل الثابت للإيمان في مكة لما كانت لوازمه ونتائجه في المدينة. فلا بد إذن من تأثير هذه العقيدة في القلوب والضمائر والعواطف والمشاعر أولا حتى تبدو آثاره ومظاهره في السلوك الخارجي وفي العالم الواقعي. ولا بد إذن أن نبدأ دعوة الإسلام بالجذور والأصول لا بالفروع والآثار. يا شباب الإسلام، ما حال المسلمين اليوم؟ خلى القلب من الإيمان المتين، فحرموا النتائج واللوازم، قلت أيديهم بالأهواء والتقاليد، وحلت في حياتهم محل الروح، رغبوا في موالاة أعداء الله، ووقفوا جنبا إلى جنبهم كولي حميم، أو خشية بطغاة الأرض، وحبا للمصلحة وتزلفا للسياسة، يخشون الناس كخشية الله والله أحق أن يخشون. هذا الوجه المسلمين الأكبر، وفيهم أرباب الذكاء والقلم وأصحاب المعرفة والعلم وأصحاب المهارة والعلم وأصحاب الاكتساسات والمواهب، ومع الأسف كلهم شاغلون عن الإسلام. فادعوا الغيار إلى رجعة حقيقية لا رجعة كلامية، أدعوهم إلى تجديد إيمانهم ونبذ كل ما يؤلهون من دون الله. أيها المستمعون الكرام،
لو عرفتم الله هذه المعرفة صغر عندكم كل ما سواه وناب في أعينكم كل ما عداه، وإذا أيقنتم أن الله معكم، وإذا رأيتم أنفسكم أقوى من كل الطاغية، وإذا رجعتم إليه هذه الرجعة تحولتم خلقا جديرا بحبل الأمانة التي أشفقت من السماوات والأرض والجبال، واتصلت بأرواحكم من وراء القرون بروح رسولكم الكريم وبصحابته الميامين. اللهم اجعلنا منهم، وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.